خور العبد الله سامعه بي؟ اكيد. هو عراقي لو كويتي؟ عراقي. شنو هو خور العبد الله؟ في النهار. هسه انت ليش تحرجني؟ هو يعني مكان نفط، خور العبد الله. خور العبد الله نفط. سامعه بيه، شنو دارسته، بس هسه انه اني يعني كبرت اكيد انسى كل المعلومات. زين، هو وين صاير؟ عمي حقهم ياخذوه من عندنا. زين، بس دقيقة، بس دقيقة، بس دقيقة، بس دقيقة، بس دقيقة، بس دقيقة، بس دقيقة. مهم انتي؟ اني هم. شنو هو خور العبد الله؟ هو ممر مائي، نعم. اي، صارت علي الطلابه. ما ردنا الطلايب بس تيجي قوة. هو شنو؟ هو ميز. لا لا. ممر مائي. ربحت ويانا كوبون 25,000 مقدم من وزارة الشباب والرياضة. عراقي خور العبد نعم. الله. مثل الشاطئ هذا اللي ببالي. بعد تجاوب هي اسئلة ما تعرفها. راح انطيك كوبونات اثنين مقدمة من وزارة الشباب والرياضة. نعم، ان شاء الله. حتى تشتري بها من داخل المعرض. ميناء اعتقد مال. خسرت، روح، ما اريد اشوفك، روح، ما احب اللي يخسرون. اللي هو بالبصرة ميناء، I think. I don't think so. لا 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 لا. بصراحة يعني ما عندي معرفة. بدنا نبحث على خور العبد الله، ممر مائي. شلون الميناء او هيك شيء. يعني مثل المنفذ البحري، يعني عن طريق طب السفن. ربحت ويانا كوبون 25,000 دينار مقدم من وزارة الشباب والرياضة. يابا مدلعكم وزير الشباب. نطلع قبل. مكان صاير قريب على الكويت، الكويت تريد تاخذه. هو شنو هو؟ تنفذ منا السفن حتى توصل إلى ميناء الفاو الكبير. هذا كوبون مقدم من وزارة الشباب والرياضة. فرحان بي؟ ادعي لي. شنو هو خور العبد الله؟ هذا موجود بالبصرة؟ موجود بالبصرة، اللي هو الممر البحري مالتنا اللي هو راح الله وياه ودع. خور العبد الله، تصدق صار ساعة نسأل الناس ما يعرفون هو شنو الخور؟ الخور هو المنطقة الفاصلة الحدوديه المائيه، يعني الممر المائي. ممر مائي.